يا هلا وسهلا. اليوم عندنا هذه المكنسة الجبارة من شركة برودو. الشركة هذه جدا رائعة في المكانس الكهربائية بالنسبة للسيارة. زي ما انتم شايفين الآن، ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذه أوساخ، هذه البقع هذه نشوف لها مدى النظافة. تقريبا فيها فلتر داخلي موجود، وقابلة للشحن تقريبا 2500 ملي أمبير. شحن سريع بتاخد. فيها هذه الوصلة، وفيها الوصلة الثانية اللي يكون فيها زي الشعر اللي ممكن تقدر تشفط من خلاله. زي ما انتم شايفين الآن، حتى الشعر كمان ما شاء الله.